ازيكم يا حلوين؟ يا رب دايما تكونوا بخير وبأفضل حال دايما يا رب. النهاردة هنعمل مع بعض مشروب لعلاج السعال. في ناس بتعاني من المشكلة دي وبتجيب أدوية كتير وكشوفات لكن مفيش فايدة. النهاردة هنعمل مشروب إن شاء الله بإذن الله تعالى هيجيب الشفاء بإذن الله. مشروب سهل وبسيط بمكونات طبيعية موجودة في البيت، وكمان بيعالج نزلات البرد. مشروب جميل جدا وعن تجربة، بإذن الله لما تجربوه هيجيب الشفاء إن شاء الله. كوباية واحدة بس إن شاء الله هتقدر إنها تشفي الموضوع ده. في ناس كتير جدا بتعاني من موضوع السعال، والموضوع ده في ناس بتعاني منه كتير وبتاخد أدوية له كتير لكن برضو مفيش نتيجة. ان شاء الله المشروب معانا هيجيب نتيجة، وفي خلال ان شاء الله يومين هيعالج عندك المشكلة دي بإذن الله. هنخش بسرعة ونشوف المشروب ده عملناه ازاي مع بعض. المكونات سهلة وطبيعية ومفيدة جدا للصحة. بس يا ريت قبل ما نبدأ ما تنسوش اللايك، ولو مش كنتم مشتركين في القناة يسعدني ويشرفني الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. ويلا نخش بسرعة نشوف عملنا ازاي المشروب ده. هنبدأ دلوقتي نعمل مع بعض الوصفة طبيعية بمكونات طبيعية لكن هتجيب مفعول سريع جدا وهتعالج السعال تماما. اول مكون انا هستخدمه في الوصفة، والمكون ده رهيب جدا في علاج السعال، وهو ورق الجوافة. عايزة اقولك ان ورق الجوافة ممتاز جدا لعلاج السعال. تمام، ده اول مكون انا هستخدمه. طيب لو هو مش متوفر عندك هتجيبيه من عند العطار. متوفر عند العطار تمام كده، هيبقى اول مكون معايا هو ورق الجوافة. تمام كده. تاني مكون معايا هستخدم ليمونة متقطعة شرايح بالشكل ده. الليمون هايل جدا في علاج نزلات البرد وعلاج السعال، ممتاز جدا. طبعا كلنا عارفين فوائد الليمون وعارفين ان هو مفيد جدا للصحة. تمام كده. هبدأ دلوقتي اجيب حاجة بتتحط عندي على النار، وهبدأ استخدم ورق الجوافة. تمام كده. هاخده عندي كده وهبدأ احطه عندي كده بالشكل ده اهو، بالشكل ده كده. وهبدأ اضيف الليمون بالشكل ده كده، شرايح الليمون. هتجيبي ليمونة وتقطعيها وتستخدميها. تمام كده. هنستخدم كمان المكون ده جميل جدا لعلاج نزلات البرد والسعال. بجد الوصفة دي عن تجربة بجد رهيبة جدا. وهو الزنجبيل، معلقة من الزنجبيل. تمام كده. الوصفة دي ان شاء الله من اول استخدام هتعالج السعال والبرد بإذن الله. تمام كده. وهضيف عندي كوباية من المية وهرفعهم على النار واسيبهم يغلوا كويس جدا مع بعض، وهوريكي دلوقتي الشكل وازاي نشربه ونستخدمه وان شاء الله هيجيب الشفاء باذن الله. تمام كده. دلوقتي انا هرفعه على النار وهوريكي الشكل ونشربه كم مره في اليوم. تمام كده. دلوقتي انا سبتهم يغلوا كويس جدا وهبدا افضيه عندي في الكوبايه بالشكل ده عندي اهو، بالشكل ده. المشروب ده هايل جدا، هايل جدا لعلاج السعال. بجد هيغنيكي عن الأدوية. في ناس بتعاني من المشكلة دي وبتفضل تاخد في أدوية لكن مفيش برضو فايدة. المشروب ده بإذن الله هجيب الشفاء إن شاء الله في أسرع وقت. تمام كده. طيب المشروب دلوقتي بقى عندي جاهز. هستخدمه كم مرة في اليوم؟ هستخدمه 3 مرات في اليوم عشان ان شاء الله يجيب معاكي نتيجة سريعة. تشربيه 3 مرات في الاسبوع. تمام كده. هتبدأي تشربيه، طبعا مش هنحليه، هنشربه بالطريقة دي. المشروب ريحته جميلة جدا، صحي ومفيد، وان شاء الله هيعالج نزلات البرد وعلاج السعال. بجد وصفة هايلة وعن تجربة، بجد وصفة ممتازة جدا. تمام. دي كانت وصفتنا النهاردة، ان شاء الله تجربوها وتجيب الشفاء. واشوفكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. باي باي.